خير يا رب. ايه؟ ما اتفقناش على كده. نعم. انا ما اتفقتش معاك على كده. مش فاكر والله، واحنا اتفقنا على ايه اصلا؟ انا قلت لك ان انت هتعلقها بيك وبعدها تسيبها. مم. وانا عملت الاولانيه. اه. مش هتسيبها ليه بقى؟ عشان بحبها. نعم. انا كنت بحبها من الاول، وبعدين حبيتها اكتر، وكل ما انت تندل اكتر الاقي نفسي احبها اكتر. مش عارف، ربك يا اخي، ربك اراد ان احنا ما نعملش حاجه وحشه معاه. يعني انا بعد ما اقف جنبها واساعدها، وانت عملت ايه غير ان انت نمت معاها وكملت على جسمها اللي اتكسر اكتر؟ وانت كده كنت بتساعدها؟ ما هي قالت لك اخدت الثمن يعني. عملتها حلو وباخلاق وبطيبه وبحب، واخدت جسمها في المقابل. عادي زي اللي جم بعدها، او زي اللي جم بعد اللي حصل. استغلت الظروف يعني، وهي سكتت لك. مع عيني هتعمل لك ايه؟ كانت الاول سليمه وبعدين بقت عمى. يعني هي صعبانه عليك. انت شايف ايه؟ انت مالك انت؟ فارقه معاك في ايه؟ مش فاهم. حته بنت راحت ولا جت؟ طيب قولي نفس الكلام ده وسيبها. انت مجننك انها كانت بتقولك لا. صح. انا بقى عايزه تقولي اه وهي مراتي. انت بقى ايه اللي مزعلك دلوقتي؟ مش فاهم. هريحك منها ومن صداعها ومن رخامتها ومن برادتها ومن مطاردتها ليك. اصل هي بتقولي من اول ما انا ظهرت وهي نسيتك ومحيتك من دماغها بأستيكة، وما بقتش تفكر فيك، وما بقتش تشغلها اصلا. بتقولي حتى لو ما كملتش معايا يكفي ان انا استفدت انك بعدته عني. اصل انا كنت ماسكه فيه، ماسكه كلب في عظمه وهو جعان. مم. مم. طب انا لا حبيبي، انت تخليك في السيجاره اللي انت شاربها في ايدك، والكاس اللي معاك، وحياتك اللي ملهاش عايزه اللي انت عايشها، وحياتك اللي بدون هدف اللي انت عايشها دي، وبراحتك وسيبها لي. ايوه بس انا بحبها، وانت لو بتحبها كنت قلت لي اخليها تحبني واسيبها. انا كنت خايف انها تقرب من حد غيري بعدي، وهي ما صدقت لقت غيرك بعدك، مع انها كانت بتوعدك ان هي عمرها ما هتجيب ما تكون لغيرك، وهي كانت قد كلامها فعلا. انت اللي سبتها وجرحتها ورحت تأذي نفسك وتبعد عنها، وتعمل كل حاجة تقول لها بيها ان انت مش همك وجودها في حياتك، وكنت بتعرف عليها وبتخونها وبتقرب من غيرها. ما تستناك تكلمها ما تكلمهاش، استنى تسمع منك كلمة حلوة ما تقولهاش. تقعد بالأيام والليالي بتعيط، وكنت بشوفها وبسمعها بس ما كنتش عارف أكلمها. وتمشي في الشارع سرحانة وابقى عارف انها بتفكر فيك، وتنام تحلم بيك او تتخيلك
والله يا اخي كانت بتقولي ان انا عمري ما فكرت اقل عقلي وافكر انه عايز يتجوزني. هي كانت واثقة تماما ان هي عمرها ما هتتجوزك. وقالت لي كمان انها كانت كل ما تشوفك بتتحسر على عمرها اللي جاي، اللي هو مش ممكن ما يجيش. تفضل تبص عليك وتتمناك، بس هي عارفة انها مش هتبقى معاك. واتندمت انها قربت منك. انا مش فاهم يا اخي، هو اللي عايز يتجوز ما يقولش ليه انا بحبك وعايزة اتجوزك ويخلص؟ عشان اللي حصل لها، بس ده ما كانش ذنبها. انا بقولك انا كنت موجود وقت الحادثة وشفتها بعينيا، وحاولت الحقها منها كانت بتصارع الموت لوحدها. هي ما بتكدبش، هي حصل لها ده فعلا، بس انت ما صدقتهاش. يعني تتفرج على المنظر وهو بيحصل لها عشان يعجبك، ولا تستنى اللي عملوا كده يبعتولك صورها وهي كان بيحصل لها كده عشان تصدق؟ بقولك ايه، انا مش فاضي اللي انت بتقوله ده، خلاص. انا بقى فاضي ليها عمري كله، حياتي، قلبي، عقلي، كل حاجة معايا هديها لها. انا كان نفسي تحبني ربع الحب اللي هي حبتهولك، ما كنتش طالب من ربنا اكتر من كده. وهي دلوقتي بقت تحبني اكتر منك ونسيتك بس. شفت يا صاحبي، تيجي يصيد يصيدك، من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. بس يا قلبي، انا مش عايزك تقولها ان احنا كنا نعرف بعض في يوم من الايام. اقولك، انا مش عايز اشوف وشك خالص. كون احسن برضه، بس خد بالك، تعمل اي حركة كده ولا كده ابعلك. برضه تغلق. لا، وتتردلي فين وانا اصلا هعرف غيرها ليه؟ انت طول ما انت موجود هتقدمني في لحظة ان انا افكر حتى اعرف غيرها، ولو اني واثق ان انا مش هعمل كده. حبيبي، باي باي. ابقى سلملي على رجلك، عاملة ايه دلوقتي؟ باي باي يا قلبي.